أبن وصفة تيراميسو بدون ماسكاربون، بزاف بنين، يوجد في 5 دقائق او قريب رمضان. ديروا حفظ للوصفة باش تعاودوا تولوا ليها، وما تنساوش ديروا abonner، راهم جايين وصفات بزاف شابين. نبداو بالكريمه ديالنا اللي نسحقوا فيها كاس بودره شانتيي، علبة تاع جبن طازج، وربع حبات جبن طري. نزيد لهم زوج علب تاع flan بذوق الكراميل هدايا، ونزيد تانيك وحده flan vanille، ونطلعهم bien بال batteur حتى تطلع لي الكريمة ديالي مليح. كيما عودتكم، لازم كي تقلبوا ال saladier ما تطيح لكمش هذيك la crème تاعكم ويتضاعف مليح الحجم ديالها. نخليها تبرد. رحت طلعت شوية قهوه، ديروها خفيفه. جبت les boudoirs تاعي وبديت نشمخ فيهم وندخل في ال moule تاعي العجيب. درت طبقه برك وحده، ورحت زدت درت الكريمة وفينيتها bien، ومن الفوق رشيتو بالكاكاو. ولا غير صدقوني جا روعه في البنه، خفيف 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 وبزاف هايل. هذا تاع premier jour تاع رمضان. اذا عجبتكم الوصفة ما تبخلوش عليا ب j'aime، commentaire، abonner، هكذا باش تكبر العائلة تاعنا. وخلوا لي في التعليقات، قولوا لي est-ce que نتوما team مملحات ولا team تحليات، هكذايا باش نعرف واش نكثر لكم.